بخير وعلى خير. انا جيتكم اليوم فيديو جديد من بعد ما غبت عليكم واحد المده طويله نظرا لبزاف ديال الحوايج. المهم انا جيتكم بفيديو جديد كيف ما كتشوفوا، وفيديو اللي مفرقع واعر خطير وشي حاجه اللي مجرباها انا. زعما ماشي شي حاجه اللي ما مجرباهاش. بون غادي نبدا معكم. بون اليوم جيتكم بواحد الماسك ناتوريل اللي انا ديجا جربته وشفت لي في ديالو على وجهي، زعما كيفاش داير وداكشي علاش جيت نبارطاجيه معكم. بون اول حاجه غادي نبداو بها بلا ما نكثر عليكم الهضره وداكشي كامل. اول حاجه غادي نبداو بها هي انني غادي نديماكي وجهي باسكو انا كنت دايره اكران تانتي هذا ديال افين، كنت دايره زوين بزاف البنات، ما نحتاجش نشكر لكم، واعر خطير جدا. المهم اول حاجه كما قلنا غادي نديماكي وجهي. باش غنديماكي وجهي كيف ديما هذا راه لي اصلا منه واحد شويه، خصني نمشي نجيب واحد اخر. ماما خصني نجيب واحد اخر. هذا غارني غنديماكي به وجهي. دونك غناخدو واحد كوطون ديسك غارني وغادي نبداو نحيدو الندرات، خصنا نجمعو شعرنا، نديرو الباندا العجيبه. صافي هكا مزيان. دونك كوطون ديسك غارني اي نديماكيو وجهنا. اول حاجه صح هو البنات ما نحتاج زعما كلشي كيعرف هاد غارني. شوفوا كي كيمسح الوسوخه الوسوخات، زعما بلا ما نحتاج نشكرو، خطير جدا، زوين بزاف و بحال دايرين فيه اون كريم ريباراتريس، يعني ان ميم طون انت كديري وجهك كيبقى يتقل. كنغسل لابو ديالي وكنغسلها بهذا ديال نيتروجينا اللي اباز ديال بامبلوموز، بزاف زوين. سواء اللي عنده بشره دهنيه سواء اللي عنده البشره زعما ناشفه، كيصلح لي تو تيب دو بو، زوين كيعطي واحد ليكلا خطير. الجه ديالي نشفو باش تكون لابو نقيه، والماسك اللي غادي ديري ليها زعما غادي يدير خدمتو. المهم نبدا لكم البنات الماسك. هاد الماسك كيتكون من جوج ديال بعدا شوفوا هذا كيخلى لي واحد ليكلا في وجهي فريمون زوين البنات، كنصحكم تاخذوه. المهم قلنا هاد الماسك سي اباز ديال جوج ديال لي برودوي. غادي نتكلم على داك لي دو برودوي وغادي نشرح لكم كل واحد. لو بروميير برودوي عرفتوه ولا لا؟ لو بروميير برودوي هو لو جيل ديال الالوفيرا غني عن التعريف. شنو نقول لكم، الا ما كانش عندكم هذا راكم ضايعين في حياتكم. هذا هو لو سكري دو بوتي ديال لابو ديالكم وديال لي ليفغ ديال لي سيرن ديال كلشي. كيصلح لي سيرن لي ليفغ الا كانت عندكم شي زروقيه ولا هذا ولا سي زعما هكا في البرد كيزرقوا الشنيفات وداكشي، غزال تيتيز بزاف. المهم انا هاد لو جيل دالوفيرا اش كيدير بعدا اصلا هما شنو كتبين فيه؟ اويل كنترول اكني، يعني كيكونترولي كيتحكم في هذا في لي زاكني، يعني باش ما يخرجولكش الحبيبات وداكشي. تاني حاجه افتر ستان ريبير، يعني الا كانت فيك حروقات ديال الشمس ولا شي حاجه، هذا واو زازلوز.
المهم انا هذا معيش كنخلطو. هاد الوصفه فيها جوج ديال المكونات. هذا هو لو بروميير برودوي. لو ديزيام برودوي حتى هو غني عن التعريف، كلشي كيعرفو، كلشي متاكده. العسل زوين، لاكني، لي تراس ديال الحبوب، الشنيفات، كلشي اصلا. شوفوا حنايا جداواتنا تيقول لك مثلا الا تحرقتي شي حرقه دير فوقها العسل باش ما تخليلكش لا تراس. يعني العسل تيحيد داك لي تراس. حتى الا كانت عندك شي تراس قديمه في وجهك ولا شي حاجه غتلاحظي بلي تحيدات. المهم البنات، هاد جوج ديال المكونات هما المصديان. انا ديجا هنايا خليته 10 دقائق باش بلا ما نطول عليكم لا فيديو بزاف، خليته 10 ديال الدقائق. ديجا طلق ليا ها هو، وديجا درت منه الصباح. هاد الوصفه انا كنديرها دو فوا بار جور، مره في السنيه لا كنفيق ومره قبل ما كنبغي ننعس. كديريه كتخليه 20 دقيقه وكتغسليه بلا صابون بلا حتى شي حاجه، كتغسليه غير بوحدو. اصلا بعدا انا عاجبني وجهي بداك اللي غسلت به داك لو جيل نيطوايان. المهم دابا ندوزو نيطاليو لو ماسك ديالنا. هذا انا درت منه الصباح ودابا كندير منه العشيه. كندير زيت حيت كندير انا وماما. وغنمو البنات غتلاحظوا واحد شنو نقول لكم، غتلاحظوا فريمون لو تيب ديال البو ديالكم تيتبدل. غتلاحظوا الا كانت عندكم شي مثلا شي بلاتي غنجمع هذا الشعر حيت يضايقني. الا كانت عندكم مثلا شي طبعه قديمه في الوجه، ولا مثلا هكا شي حاجه. المهم كيف قلت لكم، الا كانت عندكم شي طبعه قديمه في الوجه، مثلا الا خرجوا لكم بزاف ديال الحبوب، ولا عندكم داك الحبوب الرقيق من تحت الجلده، الا عندكم لي سيرن. حيت انا لا بلوبار ديال لي ماسك كيقول لك خصك ما تحاوليش ديري هنايا في الكونتور دي جو. باغ كونطخ هذا ديريه في لي كونتور ديال لي جو باسكو زوين لي سيرن. العسل وبجوجهم زوينين بجوجهم. وحتى الفم كنديرو. المهم هكا كتطليوه كتخليوه 20 دقيقه وكتغسلوا وجهكم بلا ما ديروا لا جيل نيطوايونط لا صابون لا حتى شي حاجه. غسلوا وجهكم وخليوه هكاك ونتلاقاو مور ما نغسلوا وجهنا. المهم انا غادي نخليه واحد 20 مينوت، نمشي نطلع لماما حتى هي راه مصطعاني ونرجع لكم باش تشوفوني شنو كندير ابخي. المهم انا رجعت لكم من بعد 20 دقيقه. دونك دابا غادي نمشي نغسل وجهي وهانتوما معايا. حيت انا غسلت وجهي ودابا مسحتو. ما نعاودش لكم واحد الانتعاشه جميله جدا. كتحسوا بوجهكم فريمون نقي. وش نقول لكم دابا انا هذه اون سيمين شوفوا وجهي كيفاش ولا افون ابخي. راه حطيت لكم كنوضوا فيه كليت شي حاجه، نوضوا فيه شي حبوب وداكشي، وفريمون حسيت بوجهي ما بقاش حتى تما وصافي. وانا نتبع له هاد لا روتين. مورا هادشي شنو كندير البنات؟ انا نوريكم شنو كاين البنات. مورا هادشي انا كنرش وجهي ما ورد اللي صح زعما. نورمالمون خص كاع البنات يكونوا تستعملوه باسكو شي حاجه اللي اساسيه وضروريه في كل دار. كاين شي دار ما فيهاش الماء ورد ونخليوه ينشف. جوست ابري بالليل شنو كندير تنقلب عليه. نادي فين هو راه التالف كيلكو بار هنا. هو هاد الزيت بلاتي نهبط. حتى البنات ما نعاودش لكم واحد البرد كاين في مكناس، واحد حنا كنكرمو حنايا كنجمدو والموت السم. هذا ديال الزيت اش تيقولوا الفيج دو لا باربي.
الويل دفيج باغدي هذا ديك الزريعه اللي كتكون في الهنديه، هذا الزيت ديالها زيت مضاد للتجاعيد بزيت الصبار. هي راه ماشي زيت الصبار، هي راه l'huile de fiche de barbarie. هاد البنات هذا زوين، لي تراس والكل شيء فريمون. اش نقول لكم، هذا سي زعما واحد الزيت اللي ميراكل ميراكل فريمون ميراكل. وهادو تا هما ميراكل. هادو البنات بحال هكا جايين بحال هكا، خديتهم من ويش. كلشي غيكون كيعرف الموقع ديال ويش، خديت منه هادو ديال اش تيقولوا له ماساج ديال الوجه. هادو راه كيستعملوهم في لي سونطر دو بوتي بزاف اللي كنشوفهم كيستعملوهم وكومونديتهم. انا نوريكم زعما كومون سا مارش. المهم بلاتي ينشف هذا. المهم البنات شوفوا بديك الماسك، شوفوا واحد ليكلا غادي يبان لكم في وجهي، كيبان لكم ليكلا يبان لكم. المهم البنات غادي ندير الزيت واحد شويقيق شويقيق. هذه خديتها من مرجان، اللي غيسولني على من خديتها من مرجان. البنات هذا المساج ما ديروش ديما، ماكسيموم كاع اون فوا بار سيمين حتى لدو فوا، فهمتي. حاولوا ما تكثروش من المساج، وخصو زعما احنا مازالين صغارات وداكشي. نزيد واحد شويه حسيت براسي بحال ما درت والو. وانا الزيت هاد الزيت البنات ما تنخليهاش في وجهي الليل كامل، اللي كندير بها مساج وكنحيدها لواحد شويه وكنحيدها باش كنرطب وجهي قبل النعاس. هكا ديما نطلعوا البنات الكريمات وكلشي نطلعوه هكا، وهذا ديروا له هكا. المهم نمسح يديا. المهم تنشدوا هاد اللعيبات هادو، خصني انا مرايه قريبه باش يبان ليا. المهم ماشي مشكل، كنشدوا هادو كي كنديروا، كنشدو هكا هاو كيتزاير وكتجبدي هكا. هكا البنات هاد لا فاصون تتحرك لكم الدوره الدمويه، فهمتوا. هادو جاو معاهم جوج، جات مع هاد الكبيره وهاد الصغيره جو بونس كنتهم شي 20 درهم ولا ميم با. البنات تسناو واحد الفيديو، تسناو ان شاء الله على فيديو كوموندات دي تروك من شوفوا كي ولات جباتي حمراء. كوموندات دي تروك من شين. فريمون زوينين البنات، كتحسوا بوجهكم كيتجبد. المهم كتستمروا على هاد الطريقه. قلت لكم البنات الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير اون فيديو على داكشي اللي غيوصلني من شين. كنحس بوجهي فريمون واحد الله. شوفوا حنيكاتي كيبلاو حمر بهاد الكوم بهاد سميتو درت. دونك كنستمروا على هاد الطريقه. عاد البنات هاد الطريقه عمرهم يكونوا عندكم لي غيد، جامي د لا في زعما يبداو فيكم لي غيد. حتى دوك لي غيد اللي كيكونوا ديال الضحك وداكشي ما يكونوش عندكم. هادو البنات تديروا بهم هنايا في هاد الجهه ديال اليمين. هما البنات نضحكوا بهم والله الا واعرين باش حتى الدوره الدمويه
سي بون. انا البنات هكا ملي كنسالي كنخلي في وجهي هاد الزويته حيت هذا ما كنجي الناس، وملي كنبغي الناس كن كندير هاد لود غوز وكنمسح وجهي بكوطون ديسك بحال غندير ماكياج بهذا، وكندير هاد لا كريم هادي ديال اوليوسكي اللي ديجا هضرت لكم عليها في واحد لا فيديو. ما غالياش البنات، دايره شي 30 درهم جو بونس، وفريمون كترطب زوينه زوينه، سورتو هاد البرد اللي كاين في مكناس. شنقول لكم وجهي كيولي حالته. دونك هاد لا كريم نافعه صراحه، الله ما تنقدرش نختارها. سوا في الصباح كنديرها كنخليها واحد شويه، ملي كندير الماسك كنخليها واحد شويه، الا كنت خارجه كندير ليكران ديالي وكنخرج. في العشيه في الليل تنمسح هاد الزيت قبل ما الناس، دابا دابا شي 8 ولا شي حاجه بحال هكا، كنمسحها على ما كنعس انا، ما جوي ديك 12 ولا هادي، كنمسح هاد الزيت وكندير لا كريم ديالي و سي تو. بون بنوتات، نتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم ونالت الاعجاب، وخليو لي دي كومونتير وديروا لي لي جيم وتابوناو معايا الا ما كنتوش مابونيين. غادي نحط فيديوهات واعرين تو سكي كونسيرن موضه، هادشي ديال لي ماسك، داك لي سون دو بوتي، كلشي ميك اب، كلشي مواضيع غنهضر فيهم. نتمنى تكون الفيديو ديال اليوم عجبكم ونال اعجابكم. كنبغيكم بزاف، صبحوا على